السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من حلقات قناة المحترف العالمي. النهاردة هنتكلم على اللوحة الانفرتر الخاصة بالتكييف التشيلر، الخاصة بطرمبات التشيلر. زي ما انتم شايفين معانا اللوحة. طبعا اللوحة لسه جديدة ولسه هنركبها ونوريها لكم ان شاء الله بعد التركيب. زي ما انتم شايفين معانا اللوحة، ده جهاز الانفرتر. طبعا دي ريليهات، طبعا اللي فوق خالص دي ريليهات، اللي تحتها دي القواطع، اللي تحت خالص ديت كونتاكتورات. وده جهاز الانفرتر زي ما انتم شايفين، كونتاكتور اول، كونتاكتور تالت، كونتاكتور تالت. الكونتاكتورات دي الخاصة بالطرمبات، والكونتاكتورات التانية دي الخاصة بالبرشرات. زي ما انتم شايفين معانا اللوحة. طبعا لوحة جميلة جدا. ده طبعا جهاز الانفرتر، وده وحدة التحكم بتاعته، الريموت بتاعه الخاص بيه. زي ما انتم شايفين الجهاز معانا. طبعا ده جهاز لسه جديد، استيراد من الخارج. وزي ما انتم شايفين احنا فكينه عشان هنبتدي نجمعه ونركبه. طبعا ديت اللوحة، دي الازرار والمفاتيح الخاصة باللوحة زي ما انتم شايفينها معانا. طبعا اللوحة دي حديثة جدا، ودي لوحة انفرتر. وزي ما انتم شايفين معانا اللوحة جميلة جدا ومنظمة. ان شاء الله نعمل لكم حلقة عن تركيبها بإذن الله. ما تنسوش الاشتراك معنا في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، ويعمل لنا لايك على الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.